عليكم، معكم حفصة لامو، فيديو جديد. انا عارفه بلي هاد القناة يوتيوب كنت بديتها فاش كنت في première année ديال l'ENCG، بصراحة من تما غبرت عليها. اليوم je suis lauréate ديال l'ENCG، داكشي باش انا جيت اليوم باش ن partager معكم النصائح ديالي لكاع الناس اللي كيدرسوا في الجامعة او المدارس العليا، ماشي ضروري غير l'ENCG لانه تقريبا كاين système واحد. وبغيت ننصحكم من التجربة ديالي على كيفاش ت valider يو، لانه انا صراحة كنت كن valider دائما من normal، عمرني ما جبت ال rattrapage، en même temps كنت كنخدم وكنت active في ال parasco. انكم كيتابعوني ما كيكونوش عارفين حتى كيفاش يقراو les matières، كيكونوا تالفين، كيقرا مزيان وكيلقى ال module طلع ليه rattrapage، اولا كاين اللي كيبقى مقابل غير قرايه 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 قرايه، ما كيدير stage، ما كيشوف les langues ديالو، ما كيقدر حتى يقرا une présentation. donc اليوم هاد الفيديو اللي كنتايا، ما تنساوش ديروا abonner la chaîne يوتيوب ديالي، دخلوا عندي الانستغرام لا حفصة وتخليو لي شي commentaire زوين باش تشجعوني نعاود نلوح لكم فيديوهات اخرين. alors فاش كتدخلوا ال semestre ديالكم كتعرفوا bien sûr les modules. نعطيكم اسيدي سيمانه جوج سيمانات حتى تعرفوا على les modules اللي كاينين، نعطيكم شهر. هنا كترتب هادوك les modules من الصعوبة للسهله. كاينين des modules الاصدقاء بحال دابا حنا في l'économie مثلا فاش كنقولوا ال fiscalité، compta analytique، ال compta micro، يعني كاينين des modules ما تخليهمش حتى ليلة الامتحان ولا السيمانة الاخرى الامتحان وغتقرا ليهم، غيجيوك صعاب، فهمتوا؟ غتبي تقرا ليهم خصوصا الا تجمعوا ليك les examens في une seule semaine ما غتقدرش. اذا ديما كنصحك، كاين واحد ثلاثة les modules اربعة كيكونوا في ال semestre كيكونوا شوية قاصحين، هادوك كيخصك تبداهم بكري صافي. هذوك انت حاطهم في programme، واش تفرج لهم فيديوهات يوتيوب، واش عندك شي. المهم ديما صحابكم اصدقاء، اختاروا صحابكم زوينين، قراو معاكم، تقراو معاهم، تعاونوا تعاونوا تراحموا. هادشي اللي كاين في الجامعة، كاين كنتعاونوا باش ن valider يو كاملين، ولا الا هذاك اش كيقولها، التقى غارق بغريق ولا شي حاجه، هذوك كتغرقوا كاملين. donc ديما نختاروا des amis زوينين. هادي بعدا bien sûr parmi les conseils. حاجة اخرى كنصحكم بها هي تشوفوا les examens ديال les professeurs ديالكم اللي فاتوا. تقولوا لي حفصة فين غنلقاو هاد الامتحانات؟ اولا ديما ما كرهتوش تلقاو ديما contact مع الناس اللي قبل منكم في العام اللي وراكم، يعني ماشي مشكل تقولي ما كنعطيش واحد السر عنده السلام عليكم عفاك انا واش عندكم les modules؟ واحد ما تلاقاش مع زوين ضروري غتلاقى مع ناس زوينين، غادي ديما ديروها في بالكم غادي يعاونوكم. Sinon بالنسبة للجامعات كتكون واحد المكتبة ديما حدا la fac، كتمشي عندها كتقول لها بغيت les examens ديال هاد ال prof، كيعطيوه ليك، ولا كتكون شي groupe بيناتكم راه كت partager يو les examens. donc ديما l'examen ديال ال prof ايه خدموه، راه بحال والو كيتعاود ولا كيمشي في نفس المنهجية او هادي ضروري خصكم ديروها. ثالثا، وهادي صراحة كان خصني نعطيها واحد الرتبة مهمه، هي تختاروا les amis ديالكم. عرفتي دوك les amis اللي فهمتي ما يمكنش نتوما مشيتو بغيتو تقراو وغادي نمشيو نجلسو في ال buvette وهذا، هي راه كنتفهمكم كتكون هذيك الحلاوة بغينا نمشيو نفطرو ensemble et tout، ولكن سنتو ساليتو القراية نمشيو نفطرو، ماشي نسلوها باش نمشيو نجلسو في ال buvette. وقت ما لقيتو واحد صحابكم اللي كيحضروا، حيت ما يمكنش انت مثلا داك اللي معاش انت وياه كيقول لك انا جاي غدا وانت ما تمشيش، كتمرض، قول له لا صاحبي ما نمشي معاه، فهمتوا؟ alors ديما اختاروا واحد les amis اللي هيزيدوكم القراية، فهمتوا؟ صحابكم يكونوا كيزيدوكم القراية، هادي والله الا ما كنصحكم بها. يا كاين اللي غيقول لي انايا ما كنعرف حتى شي واحد في ديك la fac. انايا فاش مشيت l'ENCG كنت ما كنعرف حتى شي واحد، المشكل كتجلس حدايا شي بنت شي حاجة كندوي معاها ولا شي حاجة، كتجي شي شوفه ولا شي comportement كنقول عباد الله اش كندير انا هنايا؟ عرفتي وحق الله العظيم الا je pense S1 كامل، S1 كامل وما لقيتش ديك صاحبتي اللي غنتفاهم انا وياها نمشيو نقراو ensemble نجلسو حدا بعضياتنا، ما لقيتهاش والله العظيم. شي بعض المرات كنكون جالسة بقيت كنبقى كندور، خصوصا فاش كنا كندخلو par groupe، كندخل نبقى ندير كنقول اش كندير انا هنايا؟ شكون هادو؟ عرفتي وكنت مقلقة والله الا. je pense deuxième année كان كوفيد عندنا حنايا، ديك الساعة عاد لقيت واحد البنيات تصاحبت معاهم وصافي ولا كنجلسوا ensemble كنديروا les projets ensemble، صافي ديك الساعات مزيان. يعني كنقول لكم راه ماشي من الاول غتلاقى مع داك اللي غيناسبك، mais والله الا اختار صحاب. كيبان لك مثلا انت كتشوف كيبان لك واحد البنت، مثلا انت يا بنت كتبان لك واحد البنت كتقرا داخله سوق راسها، تمشي عندها تجلسي حداها تقول لها السلام هذا تعرفي عليها، ماشي مشكل، فهمتوا؟ كونوا تردوا البال. كيبان لكم شي واحد في ال groupe كي partager les informations، يعني باينة فيه ظريف، voilà، دويو معاه هذا، essayez ديرو des connaissances زوينين. اللي نقدر ننصحكم بها هي انكم ما تفقدوش الامل، خصوصا في ال S1. والله الا S1 كيكون صعيب، باش نكونوا واضحين. انا بعدا كاين شي واحد كيقول لك ال S1 كيتفاليدا غير بوحديتو، ما كيتفاليداش بوحديتو، صعيب. Parmi انا صراحة ال S1 جاني اصعب semestre. علاش؟ ما كنتش عارفه بعدا داكشي comment ça se passe، كان كيتسحب لي داكشي بحال lycée، صافي غيقول لي استاذ سواء جاي امتحان، غنمشي نقرا، غنلقى داكشي اللي قرا معايا الاستاذ في الامتحان، صافي غنجي مزيان. Alors que c'est pas le cas. L'université كتلقى الاستاذ حط لك شي امتحان ماشي هو داكشي اللي قريتي، كتلقى شي عالم اخر. هادشي عادي جدا، خصكم توقعوه، ومع المدة فهمتوا كتبدا كتربوا المناعه. Mais يعني قد ما بديتي قبل، انت عارف الامتحان تبعك، فبدا dès que possible. اخرى اللي بغيت ننصحكم بها هي وانت صافي لقيتي ال système ديال القراية ديالك، وليتي bien sûr كتفاليدي، كيجي كاع rattrapage، c'est pas grave. شي rattrapage عادي جدا، بحال قلتي ضروري كدوز منه، شي حاجة اللي عاديه، وراه غاتفاليدي، صافي كاع ما تخلع، ما تستريسا، ما يبقى فيك الحال، ما حتى شي حاجه. Une fois يجيك rattrapage تقرا، صافي، point final. واصلا راه généralement راه انت فاش كتمشي دوز ال matière كتعرف راسك احتمال كبير غتجيب rattrapage، فتقرا ليها من ديك المدة فاش يجيك le rat. Donc حاجة اخرى اللي بغيت ننصحكم بها باش نختموا هذا الفيديو هي انكم وانتم كتقراو ما تنساوش تخدموا على les langues. ما كنقول لكمش انايا مثلا انا parfaite في les langues، ولكن بعدا تعرف غير خصوصا français. مثلا français حنا في المغرب يعني بنادم كي communiquer واحد شويه، كيقدم راسو كذا، شي خصكم ديروه، d'accord. هذه من ناحيه، وناحية اخرى les stages. يعني مثلا الجامعة واخا stage ماشي obligatoire، سير دير stage شي première année، ماشي مشكل. نقول لك اسيدي بلا ما دير stage في première année، سير ترتاح. ال deuxième année دير stage اخويا، دير stage اختي، ديري stage. Troisième année الا ما درتيش stage ما تدويش معايا، خاصما معاك. Troisième année la licence خصك دير stage. اولا غيعاونك في الماستر، فاش غدوز l'oral كيسولوك، الا قلتي لهم عندك ماستر وواحد اخر، pardon، الا قلتي لهم دوزتي stage وواحد اخر لا، انت غادي يهزوك احسن منه، d'accord. فكنصحكم عافاكم ديروا des stages، خصوصا في troisième année licence. صافي licence الا ما درتي stage ما ندويش معاك. علاش؟ حيت حتى في l'ENCG troisième année obligatoire. انت ديما واخا كتقرا في la fac راك دير راسك بحال الاخرين. Donc troisième année ولا licence ديالك ضروري دير stage. متفقين على هاد الهضرة هادي؟ سمعتوني؟ فهمتوني مزيان؟ والله يعاونكم. كنتمنى نكون عاونتكم بهذا الفيديو هذا. ما تنساوش ديروا follow و j'aime وتبارطاجيو فيديو مع صحابكم، et bien sûr la page انستغرام ديالي لا محافظه. اللي عنده شي question ولا شي حاجة مرحبا به. تهلاو فراسكم et à la prochaine.